السلامة مرحبا بكم les Arveya. اليوم باش نشوفوا مع بعضنا كيفاش on va réaliser un maquillage jour avec les produits Arveya وباش نزيدكم surtout معاهم des astuces. شنو les produits اللي نجموا نستعملوهم pour réaliser le maquillage jour وشنو les produits qui sont nécessaires aussi pour réaliser un maquillage jour. باهي اول حاجه لازمنا un bon fond de teint. Bien sûr le fond de teint تاعنا Arveya كيما تعرفوا il est hydratant, il est super couvrant donc نجموا نستعملوه. اما احنا comme c'est pour un maquillage jour donc باش نخفوا الكوش نتاعنا. هي الحاجه الاولانيه. الحاجه الثانيه qui est nécessaire un bon mascara. Donc احنا bien sûr نحبوا un effet volume, نحبوا un effet allongeant donc هذايا pour le mascara donc باش نستعملوا long lash. Donc بعديكا نوريكم comment on va l'utiliser. Ensuite une bonne mine s'impose. شكون اللي ما تحبش تبدا عندها bonne mine. Donc pour cela l'astuce نتاعنا باش نشوفوها مع الماجيك بين اللي il va servir de fard à joues. نجمو زادا كيف كيف une touche d'ombre à paupières et on peut l'appliquer زادا كيف كيف sur les lèvres. وتولي عندنا une harmonie كلها بيش والا روزي selon le teinte اللي حاجتنا بها. Donc احنا عندنا 3 couleurs on peut choisir la teinte اللي تساعدنا. بالنسبة اللاينر ولا لو كريون فما برشا نساء متعوده باش تكحل عينيها ولا باش تعمل اتري داي لاينر. دونك بور سولا عندنا لو كريون Arveya pour les yeux. Donc on peut choisir احنا في الماكياج جور ديما ماذا بيا جيفيت الحاجه الغامقه معناتها جيفيت لو نوار. دونك نمشي للتانت بلو عندنا لا كولور بلو كي تري جولي والا لو فير اذا كان بور ادوسير لو ريغار ونعطيو ديما ان ايفي لايت اي ليجي للخدمه ولا باش نخرجوا نقرا ولا اللي هو داكور. دونك انا اخترت اللين المانكام تاعنا المزيانه اخترت لا كولور بلو اللي باش نوريكم بعديك كيفيه الاستعمال نتاعو. والا فما برشا نساء مستانسه ياسر متعوده باللاينر لابليكاسيون داي لاينر دونك ماذا بيها التراس سون ريغار. دونك انا هوني ننصح استعمال لاينر يكون جيد برشا سورتو كيما قلنا بوغ ان ماكياج جور ماذا بينا ما يكونش تري ايبي وما يكونش تري اكسنتوي. تنوريكم كيفيه الاستعمال نتاعو. اي bien sûr pour معناتها نعطيو للريغار نتاعنا معناتها on le trace comme il faut. ما ننساوش لو سورسي. لو سورسي زاد كيف كيف on va le tracer وتنوريكم الطريقه كيفاش. اول ايتاب ديما donc le fond de teint. قبل ما avant d'appliquer le fond de teint ما ننساوش surtout l'application نتاع الكريم دو جور نتاعنا. D'accord, donc crème hydratante est importante avant l'application. احنا déjà عملناها على لين قبل ما نحطوا le fond de teint. Donc le fond de teint تاعي نجم نستعمله بالبانسو ابليكاتور كيما قاعدين تشوفوا والا بالليبانش beauty blender. L'applicateur pinceau l'astuce نتاعو le plus نتاعو c'est que l'application نتاعنا باش تكون très légère contrairement للبيوتي بلاندر ولا لليبونش. دونك كيما تعرفوا في الفون دو تان تاعنا Arveya عندنا 3 تانت. احنا باش نختاروا تانت اللي تساعدنا بيان سور ديما لابليكاسيون طلعوا الفوق. الماكياج جور نتاعنا راهو ما يستحقش برشا وقت معناتها ماكسيموم 5 دقائق وانا بيان ماكيي سورتو باللي زاستوس اللي باش نعطيهم لكم. دونك كيما تشوفوا لا كوش الي ليجير بيان ايتالي يونيفورم et elle est légère. معناها انا الانتنسيتي نتاع الفون دو تان تاعي نتحكم فيه كيما انا نحب بال la pose et l'application. donc كاني نحب une couche épaisse باش نخدمها un peu plus épaisse avec une éponge. لو كان نحب une application légère نخدمها بالبانسو applicateur et qui va donner un effet très naturel. ما ننساش زاده au niveau des cernes نتعدى un peu plus épais معناتها نخشن شويه الكوش نتاعي باش نغطي لي سير. نتعدى توا للماجيك بين كيما تشوفوا. دونك لين عملت لها اون بارتي دونك باش تشوفوه كوم بلوش ياسر حلو عطا لا كولور ان بو بيش. دونك اخترت لو نيميرو 3 بور لين. حبيت نوريكم هنايا كيما تشوفوا دونك حطيت جوست لو برودوي دونك باش نوريكم كيفاش تخدموه. ناخذ الماجيك بين نتاعي اي نعمل ان بوتي ديسان كيما تشوفوا هكايا.
L'avantage نتاع الماجيك بين نتاعنا سي كو نجم نخدمو زاده بالفوشه نتاع الفراجو نحل بالكدا البرودوي نتاعي باش يعطيني ان افي بون مين. باهي قول قايل زعما شنو الاولاني فون دو تان الاول بيان سور من بعديك اسكو نعمل بلوش اسكو نعمل روج ا ليفر اسكو نعمل ماسكارا دونك ما فماش معناتها طريقه ما فماش دي زيتاب معناها للابليكاسيون. دونك انا عملت ديريكتومون الفراجو باش يظهر المكياج نتاعي باش نجم نشوف ان بو شنو اللي لو تراساج اون فا دير. تعدى توا رابيدمون لو سورسي نمشط لي سورسي نتاعي. دونك الكولور اللي خديناها اون كولور ليجيرمون فونسي باش نقربوا للكارناسيون نتاع لين نقعدوا تري ليجي في l'application باش ما يبداش برشا تراساج معناتها واحد ماشي يخدم ولا ماشي نقراو معناتها لازمنا نكونوا naturel et soft surtout. On va vers le maquillé sans être maquillé معناتها قد ما نبداو في دي طون نيود ناتوريل قد ما ميوسي وقد ما احلى. Voilà, donc une fois سطرنا الحواجب donc on a structuré l'œil. نعاود ناخذ الماجيك بين نتاعي تانت ان بو بيش باش نقعد ديما في نفس لارموني ونخدم شويه لاركاد سورسي لاركاد دو لوي. دونك ماجيك بين نجمو نحلوه سوا افيك لي دوا ولا بالبانسو بلوش نتاعنا باش يعطي بون مين للغوغار. فوالا دونك ان غوغار تري ناتوريل. بيان سور بعديكا باش نتعدى للكريون باش نحاول نعمل لها à l'intérieur de l'œil باش نسكرو العين une couleur bleue naturelle معناتها pour donner un regard doux. بالنسبة للايلاينر pour les clientes ولا pour les personnes اللي يحبوا un traçage d'eyeliner donc الفوتر نتاعنا يفاسيليت l'application معناتها يسهل الطريقة ديما au milieu de l'œil غطسي ونحاول جو تراس ان تري يبدا جيد ما نمشيوش للتراساج الخشين pour le maquillage jour. Donc كيما تشوفوا l'effet est très naturel. Lynn elle est maquillée mais sans être maquillée كيما قاعدين نشوفوا باش نكملوا توا بالماسكارا نتاعنا. دونك خديت لو لونغ لاش نحطوا البروس نتاعنا milieu de l'œil ونمشي en mouvement de zigzag 3 à 4 fois باش نخدم le volume et l'effet allongeant. بعديك ندخل coin interne de l'œil كيف نفس الطريقة. توا نتعداو دونك بور لا بوش اخترت قعدت في الماجيك بين نيميرو 3 باش تبدا عندي اون هارموني كيما تشوفوا ناتوريل فرد لون بالنسبه للبلوش بالنسبه للامبرا بوبيير باش نكمل الفوم زاده جو لو تراس لو بلوس زاده كيف لاستوس سي كو الماجيك بين نتاعنا نعملوا به نوتر كونتور ونعملوا به لو روج ا ليفر. دونك سي ان برودوي اون فا دير معناتها يعمل لي براتيكمون تو مون ماكياج نزيد معاه جوست لو فون دو تان لو ماسكارا والكريون ديو والسورسي. دونك اول حاجه نبدا بالكونتور نتبع بيان سور الفورم نتاع الفم تاعي ومن بعد نعبي بشويه بشويه كما قاعدين تشوفوا. Donc, comme tu vois, le résultat final de notre mannequin Lynn, bien maquillée, un maquillage jour, très léger. Elle est bien maquillée, mais sans qu'on le voie. Et bien sûr, comme tu vois, le résultat, il est très naturel. Les produits Arveya Mterna, bien sûr. Donc, un tout petit peu de choya fond de teint, le mascara, bien sûr, le crayon yeux bleu. Barcha abed d'une je me colle qu'elle n'a pas le bleu, mais ouais, tiniche ou elle n'a pas le vert, mais c'est très joli. Comme tu vois, Lynn, il est très léger, fin ou barcha.
على le passage du crayon. بالنسبة للايلاينر دونك لين حاطة ايلاينر مي جيد ياسر ماهوش ايلاينر رخشين باش نمشيو باغ اكزومبل الفرح ولا بلاصة دونك نجم نحطوه فاسيلمون. لو فيت كي سوا فوتر كيما تعرفوا الباساج نتاعو تري فاسيل. كريون سورسي نمشطو زاد حواجبنا بالكدا اون لي ماكي باش ما يبداوش بالفون دو تان ما يبداوش بيض دونك خدينا لو كريون ايبرو ارفيا. Et notre Magic Pen, le maquillage est réalisé par le Magic Pen. Donc le fard à paupières par le Magic Pen, le fard à joues par le Magic Pen, contour et rouge à lèvres par le Magic Pen. Voilà. Donc pour un résultat très naturel, où y est les produits Arvea internes. Ou haka kona, amana astuce beauté, maquillage jour avec Arvea.